كسير الماء في الإدام وخلد الإسعاد للكرام وحسن سيرك مدى الأيام وأبد المدير في السلام. لمن هذا الكلام يا زاهد؟ لهذا. ماذا تقصده بهذا الكلام؟ ألا ترى كيف أسعدنا بالخبزات المحترقة أو مكرمشة أحيانا وبالبائت، ثم كلما طبخ اللحم تب له أو مسغه ويمرق القدر أو يحرق ويتركه نيئا أو يجعله هريئا، فرنه أقبح من كرنه لا تجلب طعامه لآس ولا يستمرئه الجياع كالآسن. هذا الكلام كثير منك أيها اللغز الباحث. كثير على هذا السعلوق الفاسق الذي لا يكرم الأزفار والشارب. أحسنت يا بديع، اجلبوا إلى الصف هذا الوديع بسرعة. تعالوا تعالوا. وكان قد جلس الجميع على المائدة وقلب الطبق على الغلاس الحاشية، وصب لهم الموزع الإدام كالماشية، وأدخل البديع عليهم كالجارية، بعدما أنه المدرس كالجارية. سم الله مدوا أيمانكم وإياكم والجشر، ولا أرى أحدا يعيب الطعام أو يزيعه إليك عن الشراحة لئلا تغص يا عبد الرحمن. العفو يا سيدي، أراه دوما يكره الماء، ولقد لمحت بساقه يعم عليه، وحتى كان يلعب السحن البارحة. وانظر إلى كسرات الخبز أمامه كأن الطيور نحشته. وماذا عنك الذي يختلس الهبرات من الصحن كالباس ويفني اللحم والعزم وفضالة المرء، لا تعنيه في شيء، يحب القرام ويكره الكرم، ويفني اللحم ومن الخذل يسأم، إن جالسه الفحل نازعه وبالغشاء الفساء جاد له. اهربا عن وجهي، اهربا بسرعة. ما للمدرس لا يعاقب الأذكياء إلا بالتأنيب، كأنه يتعلم منه الكافية، حتى إذا أذنب أحدنا تفعى كيله فيسود علينا العيش. ويلي عليك يا أسامة، اشفئ التظاهر كالأسود وتعلم الحديث مع الشيوخ. النبل والحزم خير جنود، والحسد والفحش عدو اللدود. لا تورد نفسك على الأخدود، وجنب العرض من الكلوم، فالكلاب تنحش الجيفة وتفترس الأسود. لقد جرح المعلم بلسانه، فماذا سيكون مصيره؟ دعك من الدندنة واركب الرد. ألوم صغيري وهذا محالي، صغيري أحبه كلاما يقال. لقد غيرت الشعر لحكاية الحب، ولا أقول غير ذلك. يخاطبني صفيح بكل قبح، ما أكره أن أكون له مجيبا. يزيد صفاحة وأزيد حلما، كعود زاده الأهراق طيبا. ألم تعلم قومك كيف تخاطب الكبار؟ أنا لم أخاطب ما أسمعه، لقد التقطه على بعد فرسخ. وحين حل الظلام اجتمع الكرام واللئام، وجلسوا في الصعيد كالأقران، وبدأوا يناقشون ما جرى على الطعام حتى أطفئت السرج في الخيام. انتهوا من حديث الطعام والإدام، وأدركوا معايبهم في التفكير والأحلام، فنهضوا لإصلاحها كالهمام. فبادر الدرغان ليدخل على شيخه العمام ويقرأ عليه السلام.